هاو السيد اللي راه في la Suède، حقيقة هو في الجزائر و انا عندنا راك فاش ما راك في الخارج ولا راك هنايا؟ عندك وين تهرب؟ راك هنايا. واش رايك واش راه وسام؟ انت مع الحراك يا اخي، راك مع الحراك. الحم بابا. سبحان الله. الحمد لله. الحمد لله يا ربي. ايه، حوال جويه. نحى ان شاء الله بن صالح وبدوي ان شاء الله. حوال جويه. سعاو ان شاء الله باش يتنحى ويتنحاو كاع. والرايس حنك ما شفتوش الرايس؟ مات الرئيس، الرئيس مات. سلم على الرايس، ها كي تلاقى الرايس. الرئيس مات. خلاص لحقوا la petite، باش لحقوا la petite faute. هاي مغلوقه، هاي مغلوقه. انت عمرك تخلص عليك هكذايا، الشعب كاع يحبك. شكون هو رئيس الحزب تاع ال FLN؟ شكون؟ تا كليتوها كاع يا الحاج. دقيقة، سؤال. تا كليتوها كاع، كليتوها كاع. انا خدام في البلديه نخلص 2 ملايين، 2 ملايين. انت وليدك يعيش في لاصلوس وحنا نموتوا. كيف ولادك نعرفوهم، ولادك عم بالك انا ولاد العاصمه، احنا ماشي فوق ولا فينا. تحكي كيلوطه. اسمع له. سمعناك سمعناك سمعناك. اللي كليتها خليها، اللي كليتها خليها. خليه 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 يعس، خليه يهدر، خليه يهدر، خليه، معليش، خليه خليه خليه، ما تقولوا يا سيدي. عايشين بالاموال تاع الشعب، عايشين بالاموال تاع الشعب. طبيب طبيب تاع كنت مثلا وعيدوا بوتفليقه العهده الخامسه، ما عيدتوش ولا ما عيدتوش؟ بلا ما شفتوه، بلا ما شفتوه عيدتوه. انا نعرف ولادكم. علاش علاه عيدتوه؟ علاه؟ معليش، ولادك عايشين لنا، علاه عيدتوه؟ علاه علاه عيدتوه العهده؟ يا والله بعتوها، يا والله غير بعتوها. هذيك هي الغلطة. يا بعتوها، كليتو البلاد يا سراقين، كليتو البلاد.